Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Maintenant, on va commencer la correction de la série d'exercices de l'électrocinétique. Le circuit électrique en régime stationnaire. غنخدموا la partie الأولى يعني étude des circuits avec les lois de Kirchhoff. غنخدموا على les lois d'Uno ou la loi d'Imai. C'est pour cela غنحاول نخدموا على les exemples pour calculer E4. وبالنسبة لهاد ليكزامبل دي سيركوي غنحاول نحددو يعني طونسيون جوج يعني في كل سيركوي. بالنسبة لي ريزيستونس ايكيفالون شنو غادي نديرو؟ غنحددو لك لا ريزيستونس ايكيفالون ديال هاد السيركوي كاملين. تري بيان. لو بوين ديفيزور دو طونسيون دو كورون غنحاولو نعرفو كيفاش كنحددو لي ديفيزور دو كورون وحتى دو طونسيون حتى دو كورون. تري بيان. يعني سي بور سولا غنخدمو على هاد لي زيكزامبل اللي عندنا. بالنسبة يعني الحاجه الاخرى هي غنحاولوا دابا نبداو يعني بلا بروميير اكزرسيس. لو بروميير اكزرسيس ريغاردي بور ديتيرميني اي كادر في هاد لي برونش شنو غنديرو؟ لا لوا دينو لا سوم دو كورون اونطرون ايغال لا سوم دو كورون سورطون. غنديرو اي واحد بلس اي كادر غادي يساوي لنا اي جوج. دونك هنا اي كادر يعني غادي يساوي اي جوج ناقص اي واحد. دونك واحد ناقص جوج هي ناقص واحد. لا ميم شوز هنايا غنديرو لا سوم دو كورون اونطرون ايغال لا سوم دو كورون سورطون. شنو هما لي كورون اونطرون هما هادو؟ هو اي جوج مع اي واحد كيساوي هي اي تلاتة زائد اي ربعة. دونك هنا اي ربعة غادي يساوي لنا شحال؟ غادي يساوي اي واحد زائد اي جوج موا اي تلاتة. غادي نلقاو ناقص واحد يعني امبير. تري بيان. بالنسبة يعني سي شنو غادي نديرو هنايا؟ لي كورون هما اونطرون كاملين يعني غنديرو لا سوم دو كورون ايكالا زيرو يعني مكانش شي كورون سورطون. يعني إلا بغينا نحدو اي 4 غنديرو هي موا اي ان موا اي دو زائد موا اي تلاتة هي كتساوي 5 امبير. تري بيان. ها هما لي فالور ديال لي كورون راه عندنا هنا. بالنسبة يعني دي شنو غنديرو؟ لا سوم دو كورون ايكال لا سوم دو كورون اونطرون ايكال لا سوم دو كورون سورطون. يعني هذا زائد هذا ايكال هذا زائد هذا. تري بيان. يعني واحد زائد اي تلاتة ايكال اي دو بلس اي 4. دونك اي 4 ايكال اي واحد زائد اي تلاتة موا اي دو ايكال 8 امبير. بالنسبه لي هاد السيركوي هادي بالنسبه هاد عندنا جوج ديال لينو. سي بور سولا غنحاولوا نشوفوا لي كورون اللي هما اونطرون لي كورون اللي هما سورطون. الا كنلاحظوا هما لي كورون اللي هما اونطرون هذا سورطون هذا سورطون وبالنسبه لهذا اونطرون هذا سورطون. سي بور سولا غنديروا لي كورون اللي هما سورطون ايكال اونطرون بيان لي كورون اللي هما اونطرون ايكال سورطون. تري بيان. سي بور سولا شنو غنديروا؟ غادي نقدروا نديرو هاد لا ميثود يعني اي 4 لي كورون سورطون زائد يعني اي 2 هو هذا ايكالا اي 3 هذا اللي هو اونطرون مع هاد لو كورون اللي هو اونطرون مع اي واحد ناقص اي 0. اي 0 راه خارج ولا نجيبوها الاي 0 لهاد الجهه نديرو اي 4 زائد اي 2 زائد اي 0 يساوي اي 3 زائد اي واحد. عندنا غنديرو ديريكسيون اي 4 ايكالا اي 3 ناقص اي 2 حيت جبنا الطرف الاخر زائد اي واحد ناقص اي 0 غنلقاو 4 امبير. تري بيان. يعني سي بور سولا غنحاول دابا نخدمو على ليكزيرسيس نيميرو جوج. بالنسبه للروا دي مايل شنو غنديرو باش نحسبو طونسيون اي جوج؟ راه تري سامبل. الا بغينا نحسبو طونسيون اي جوج شنو غنديرو يعني لا سوم ديال الطونسيون ايكال زيرو. تري بيان. يعني سي بور سولا شنو غنديرو هي غنديرو واحد لو سونس اربيترير يعني اي جوج يعني بلس اي واحد يعني بلس اي تلاتة ايكالا زيرو. تري بيان. يعني دونك الا بغينا هنايا اي جوج غادي يساوي لنا موا اي واحد موا اي 3 ايكالا موا 11 يعني فولت. تري بيان. لا ميم شوز ايسي غناخدو واحد لو سونس اربيترير يعني سي بور سولا غنديرو هي اي تلاتة حيت عندهم ميم سونس موا اي جوج بلس اي واحد moins et 4 égale à 0. Donc et juge égale à et plus et 3 moins et 4 égale à 4 volts. Très bien. بالنسبة لي la dernière circuit c'est très facile. غادي ناخذ دائما هاد لو سونس arbitraire. عندنا هنا U5 يعني le même sens moins et 1 هو plus et جوج moins et 3 moins et 4 égale à 0. Donc et juge égale à e1 زائد e3 زائد e4 ناقص e5 égale à 2 volts. Très bien. بالنسبة لا ريزيستونس ايكيفالونت راه تري فاسيل. بالنسبة يعني لا بروميير يعني ريزيستونس ايكيفالونت هي ار واحد زائد ار جوج. بالنسبة للجامون شنو غنديرو؟ يعني ها هي باغاليل
دائما عندنا جوج ديال لي ريزونس باغي كنديرو برودويهم على لا سوم. تري بيان. بالنسبه لهادي لا ميم شونج لو برودوي على لا سوم غنلقاو يعني ار في ار ار اس 2 على جوج ار اللي كتساوي ار سور 2. بالنسبه لا كاتريام غنديرو يعني هادو راهما باراليل، يعني غنديرو هادي باراليل مع هادي باراليل مع هادي، ولا غنديرو ار واحد باراليل مع ار واحد هي شحال هي ار سور 2 بحال هادشي اللي درنا هنا، يعني ار سور 2 باراليل مع ار 3 اللي كتساوي يعني هاد ليكسبرسيون. بالنسبه لخامسا غنديرو هادي مع هادي راهما اون سيري يعني جوج ار باراليل مع هادي مع هادي ار 4 باراليل مع ار 4 هي ار 4 سور 2 مفهوم، يعني ار 4 سور 2 باراليل مع جوج ار 2 يعني زائد ار واحد اللي عندنا هنا. تري بيان. بالنسبه لسادسا تري فاسيل، هادو مع هادي راهما اون سيري مفهوم، يعني غنديرو يعني ار 3 زائد ار 4 باراليل مع ار 2 زائد ار 1 زائد ار 4. تري بيان. بالنسبه سابعا هادي مع هادي اون باراليل دونك يعني ار سور 2 باراليل مع جوج ار، حيت ار زائد ار هي جوج ار كتساوي لنا 5 على جوج ار إلا حسبتو هادشي. بالنسبه لي ار يعني ايكيفالون ديال 8 تري فاسيل، غنديرو هادي مع هادي باراليل دونك 10 في 15 على 10 زائد 15 اون سيري مع هادي دونك غنزيدو ليها 6 غنلقاو 12 في هادشي كامل باراليل مع 12. الا درنا هادشي غنلقاو فيه 6 زائد 4 هي 10. تري بيان. غندوزو دابا يعني ليكزيرسيس نيميرو 4 بالنسبه لديفيزور دو طونسيون و ديفيزور دو كورون. ديفيزور دو طونسيون راه ديجا باين، الا بغينا طونسيون بغا نديرو ار واحد راه تري فاسيل، كنديرو ار واحد على ار واحد زائد ار جوج فوا او يعني طونسيون. لا ميم شوز هنايا ار جوج او بغا نديرو ار جوج يعني ار جوج على ار جوج زائد ار واحد فوا او. تري بيان. لا ميم شوز ايسي غير زدنا واحد ار غنزيدوها هنايا مفهوم. تري بيان. هنايا الا زدنا واحد لا ريزونس هنا ما كاين حتى شي مشكل حيت لا ميم طونسيون ما كيتغيرش طونسيون، يعني غنلقاو دائما نفس الاكسبريسيون ديال اللي عندنا في الاول. طيب بالنسبه لهنا يعني زدنا غير واحد لا ريزيستونس وهاد ار ما كتكونش عندها تاثير، يعني غنزيدو هاد ار هنايا. تري فاسيل. تري بيان. يعني ار نو موديفي با لا فالور دو طونسيون او بوندو لاسوسياسيون ديال ار واحد مع ار جوج. تري بيان. بالنسبه لو بون ديفيزور دو كورون تري فاسيل حتى هو، الا بغينا اي واحد شحال كيساوي، اي واحد راه كيساوي يعني ار جوج ماشي لا ريزونس فاش كيجوز لو كورون، راه درنا في هادشي في الشابيتر يعني في لا فيديو اللي هي من قبل، يعني حاولوا تشوفوها. يعني بالنسبه لي يعني كيساوي ار جوج على ار جوج زائد ار واحد فوا اي. لا ماشي ثاني الا بغينا طون لو كورون هنا كيساوي ار واحد يعني على ار جوج زائد ار واحد فوا اي. تري بيان. بالنسبه لي يعني هاد لي سيركوي الاخرى اي واحد شحال كيساوي هاد لي ريزيستونس الاخرين كيساوي ار جوج باراليل مع ار 3 على ار واحد زائد هادشي اللي كاين هنا في البسط ار جوج باراليل مع ار 3 فوا اي. لا ميم شوز سي الا بغيت هنا اي جوج راه كيساوي ار واحد باراليل مع ار 3 على ار جوج زائد ار واحد باراليل مع ار 3 مضروبه في اي. دونك يعني نمشي ننتقلو دابا سي. الا بغينا اي واحد راه كتساوي شحال كتساوي اي واحد اللي كيدوز في لا ريزيستونس ار واحد يعني كتساوي يعني هي ار جوج على ار جوج زائد ار واحد المضروبة في هداك لو كورون اللي جاي مفهوم. يعني لا ميم شوز يعني بالنسبه يعني هنا الار راه واخا زدنا ار ما كتاثرش كنلقاو نفس ليكسبريسيون ديال الاول. لا ميم شوز بالنسبه لاي جوج كتساوي ار واحد على ار جوج زائد ار واحد يعني مضروبه في اي، يعني نفس ليكسبريسيون اللي لقينا يعني في الاول. يعني هنا بالنسبه لار ما كتاثرش واخا زدناها. بالنسبه يعني دي الا درنا دي بالنسبه لي الا بغينا كالكولو اي واحد راه كيساوي ار جوج باراليل مع ار 3 على ار واحد زائد ار جوج باراليل مع ار 3 في اي. يعني بالنسبه لهنايا راه نفس ليكسبريسيون اللي لقينا في الاول. يعني هنايا بالنسبه لا جود دو لا ريزونس ار نو شونج با ليكسبريسيون مي جوست لا فالور دو اي، راه لا فالور ديال اي هنا اللي كتغير وما ليكسبريسيون كيبقاو يعني هما هذوك بحال هذوك اللي لقينا يعني في الاول. اي مانتونو يعني جو فو سويت بون شونس، من فضلكم يعني الاشتراك والدعم في القناه. الى اللقاء، مع السلامه.